صباح الخير عليكم. bienvenue à Mia Délices. اليوم je vous propose une petite recette تاع زلابية البنان اللي يسموها زلابية البنان، كاين يسموها صباع العروسة، كاين يسميها بلح الشام، كل واحد كيفاش يسميها. انا اليوم je vous propose une petite recette تاع زلابية بلا سمول ماشي بلا فارين. دونك باش نوجدوا هاد الزلابية نسحق 250 غرام تاع لا سمول، لا سميد رقيق كامل، دونك لا سمولين سكون ابل لا سمولين. نسحق aussi 50 غرام de farine، une cuillère à soupe تاع السكر، une demi-cuillère de vanille، 350 ملل تاع الحليب، 50 ملل تاع الزيت، حبة بيض. J'aurai besoin aussi d'une poche à douille avec une douille هكذا تكون dentelée. Et bien sûr نسحق هنا العسل، وانا j'ai utilisé العسل المرجان، vous pouvez utiliser n'importe quel عسل. دونك هنا ناخذ لي 250 غرام تاع لا سمول، نزيد عليهم لي 50 غرام دو فارين، نزيد عليهم لا فاني، نخلطهم كامل لي برودوي ساك هادو، نخلطهم كامل انصامبل ونحطهم نجيه. ناخذ اون كاسرول نحط فيها لي 350 ملل تاع الحليب، نزيد عليهم لي 50 ملل تاع الزيت، ونزيد عليهم المغرفه تاع السكر. هنا نحطهم فوق النار يسخنوا شويه، ماشي حتى يغلي، جوست يسخن الحليب، ونبدا نحط لي زانغريديون ساك تاوعي، دونك سكي فو دير لا سمول مع لا فارين اي لا فاني، ونخلط هكذا سون زاري. il faut mélanger sans arrêt فوق النار تكون مهيله، تكون موين، ما تكونش فورت. هكذا نطيب لا بات تاعي فوق النار هكذا حتى تشوفوها elle commence à se détacher des parois. هنا تعرفوا بلي لا بات تاعكم ما وجدت. دونك كيما نديروا لا ميم شوز comme on fait pour la pâte à choux. voilà شوفوا كيفاش elle se décolle facilement من les parois. هنا ça veut dire que بدات تطيب. هنا نحيها ونحطها دون ان سالاديي هكذا، نخلطها كوم الفو ونحط عليها الحبه بيض et je mélange. Utilisez une cuillère en bois, ça va vous faciliter la tâche parce que il faut un peu de force باش تعجنوا هاد لاباط parce que شويه يابسه هكذا حتى تخلط كامل هذيك الحبه بيض بارتو هكذا. خلطوا ان بون مومون كوم سا حتى لاباط تاعكم تعاود تولي كيما كانت مع الاول، باسكو تولي شويه جاريه ما تعاود تشد روحها. فوالا هكذا. دوك نجيب اون بوش ادوي نحطها دون ان ريسيبيون هكذا باش تساعدني نعمرها. ما تعمروش بزاف لا بوش ادوي باش ما ترتق لكمش، و ça va être plus facile pour vous pour l'utiliser. هكذا. دوكا بور فاسوني الزلابيه تاعنا، سوا تاخذوا ان بابي هكذا وتواسيوهم كامل اون باغ اون كي يتكملوا، ما تسخنوا الزيت وتبداو تقليو، ولا ديريكتومون كيما ندير انا في المقله. جوست تحطوا لي سيزو تاعكم ما شاك فوا في الزيت باش ما يلصق لكمش لاباط، وتواسيو الزلابيه تاعكم ديريكتومون في الزيت هكذا دو سيت فاصون. ولا لوطر فاصون ما تعاودوا ترفدوهم ديليكاتمون، تعاودوا تحطوهم في الزيت ويطيبوا فاسيلمون. فوالا سي لي دو مانيير سون كوريكت. دونك تقدروا ديريكتومون فوق الزيت، ولا لي بريباري على لافونس وما تحاولوا تحطوهم في الزيت بالعقل. هنا لازم نطيبوهم افو موين، ما لازمش النار تكون بزاف قويه هكذا. سيو نحركوهم اشاك فوا باش ياخذوا اون كولور دو تو لي كوتي هكذا. اون فوا يتحمروا يكونوا عندهم من بال كولور هكذا دوغي، نحطوهم ديريكتومون من الزيت هكذا، نصفيوهم ديريكتومون داخل العسل. دونك اون برون ان بول نحطو فيه العسل ونحطوهم لداخل هكذا دو سيت فاصون. خلوهم لداخل لو طون نديرو اون اوتر بارتي تاع الزلابيه. دونك لو طون يطيبوا الاخرين هما يقعدوا في العسل، كي نشوفوا بلي الاخر بداو يطيبوا الاخرين نحوهم نصفيوهم هكذا، ونعاودوا نحطوا لي زوطر هكذا حتى نكملوا لاباط تاعنا كامل. فوالا
اللي هي لا روسيت تاع اليوم. جيسبر تعجبكم باسكو الي تري فاسيل اون 10 مينوت تحضروا حاجه تشربوا بها اتاي اي افيك دي زانغريديون اللي عندكم كامل في الدار، سميد، فرينه، حبه بيض، شويه زيت للقليان، سي تو. دونك si vous n'êtes pas encore abonné à ma chaîne, faites-le, c'est le moment pour recevoir كامل les nouveautés تاوعي. ونقول لكم بالصحه والهنا، شهيتكم في الجنه ان شاء الله. et à la prochaine.